السلام عليكم اشكروا الرجال دي بلادكم. حليم يوسفي، chanteur تاع Goultra Sound System. J'ai été agressé معناها la nuit du vendredi au samedi 5:30 تاع الصباح par des individus ملتحين شويه. ما عارفش، ما حبش انا نلصق اي حاجه، وما تابع الموزيكا الحكايه، وماهوش على خاطرني musicien، juste على خاطر انا je sentais un peu l'alcool. شافوا الكلب، بداو يتلكشوا على الكلب، فهمتني، المرة الاولى، ومن بعد قال طلع في الكرهبه وقال لي تشيعنا، امشي منا، امشي منا، امشي له، وقال لي اقف هنا. وقفت هنا، خنقني اللي من تالي، ناكل كف باهي، فهمتني. الساعة ترهوجت بيه، في بالي بيجي براكيوني في الكرهبه. خليتهم، فهمتني، قلت له خذ المفاتح، خذ اللي تحب. قال لي لا، انت زنديق وباش نعملوا لك حكايات، فهمتني، باش نقتصوا منك ولا كيفاش قال لي. بديت، فهمتني، البونيه والكف خايط، وفارعت من الاول، ومن بعد غلبوني ثلاثة هما، فهمتني. فرعت فرعت، ما نجمتش، عندي surtout كنفير كله في راس. بعد، فهمتني، بدا يحكي لي، قال لي انت والمعصية اللي بعد حكيت ساعه، وهو يحكي لي ساعة في المواعظ. ومن بعد، فهمتني، قال لي المعصية ربي نهار اخر باش يحرقك بها كيما هكا، وشعل السيجار الاولاني، فهمتني، وطفي التطفيه الاولى هيك، هاي طفاه لهنا. الاخر شاد لي يدي، فهمتني، خرج الاولاني شاد لي، فهمتني، من تالي، وشادني واحد تالي، واحد شادني من الباب، فهمتني، حلوا البيبان. قال لي ربي باش يحرقك نهار اخر هكا. خفت يزيدوا يبعدوا لبعيد، رسات لي وليد نعمل لهم والله فهمت الحكايه، راني باش نصلي ونتوب، راني توا باش نروح نتوضا، نتغسل وندوش ونعملهم الكل، ونعمل، فهمتني، اربع ركعات ونطلب السماح من ربي ومنكم انتم قبل. انا ما حبيتهاش تولي بروباغوند. بعد فما عباد قال لك باش تولي، فهمتني، حليم يحب يعمل buzz على خاطر عارش يحاير في اسمه. ما عنديش، انا ما حايرش اسمي، اسمي ما عندوش علاش يتحير ساعة، وما نحبش اسمي يتحير. انا نعم في musique، نعم فيها على روحي، والحكاية هذه خاطيه musique، وما توقفتش على خاطر قلت درا شنيا، درا بيهم كلاب ولا درا بي درا شنو. انا خويا صارت لي مشكلة مع عباد، مع des individus، كيما تنجم تصير اي واحد كان في بلاصتي وقت. خويا واحد من الناس، انا نقول لكم هما حلوا حرب، انا واحد من الناس باش ندافع على روحي كيما نعرف، كيما نجم وكيما استانست. ما عنديش علاش لا باش ندخل حاكم لا باش ندخل غيره. ما حابش نعمل قضية راي عام، يهديكم ربي، راهو دارنا مفجوعين déjà يزي. Voilà، شو نقول اخر، كاو معناها سيسوا رواحكم و déplacez-vous en bande معناها organisée، باش تولي كارتيل مافيا، فهمتني.